عن طريق هذا السناب نمسي عليكم جميعا. اليوم عندنا موضوع شيق اسمه هوايات. نبدأ أول هواية بتربية الطيور مع الأخ العزيز عبد الستار المهنا، فتابعونا بعد هذه السنابة مع صاحب أول هواية نلتقي فيه ويشرفنا حول قناة سناب بتول عبد الستار المهنا. عرف متابعينا عليك عبد الستار. عبد الستار معتوق المهنا، متزوج ولدي بنت وولد، والعمر 36. العمر كله إن شاء الله. وعمرك أخوي عبد الستار، كم سنة عندك الهواية هذه تربية الطيور؟ كم سنة؟ كم سنة؟ يعني إذا أقول لك فوق العشرين تقريبا. يعني من أنا صغير وأنا أمارس الهواية. الهواية عندك 20 سنة يعني؟ فوق 20 سنة. ما هي أنواع الطيور اللي تقتنيها وتربيها أنت؟ تحب تربيها أنت؟ والله الطيور طبعا زمن الأول الطيور غير واليوم الطيور غير. نزلت أنواع جديدة وفي أنواع أصيلة من قديمة محتفظين بها، العراقي، الشريازي، مثلا الشماميس، له النجفي. ففي فصائل من قديمة وفي ناس محتفظين بها الحين، ويمكن ما توجد عندي كل الفصائل بس بعضها تصير موجودة عندي. يعني بعض الفصائل موجودة. أحسن جوز تحب تربيه للطيور؟ أكيد النجفي. شو الميزة فيه؟ ما عندي، أحس إنه جميل وأحب الطير ده أنا. ما شاء الله عليك. الأخ عبد الستار، طبعا لكل هاوي بداية. أنت بدايتك في أول جوز اقتنيته كيف حصلت عليه؟ أول جوز يمكنني ما أتذكره، بحكم إنك ما تشتغل مثلا أو ما جبت المال حق كنا طلاب وتقطع قلبك لما تشوف الجوز ولا تقدر تشتريه، والطالب تجمع من الفسحة من حق تشتري الجوز الفلاني، على الشغلة كذا تواجه معنا في المشترى. يعني كونك الطالب وصغير ويمكن يعني لا تشتري موت، لا تشتري من هالقبيل ذا. يعني ما في زي مثلا لو كان ابوك يربي مثلا او اخوك اكبر منك يربي، يمكن يعني تصير سهله شو ما انت تطلع تربي ولا عندك اخو ولا ابو يربي ولا تحصل معاناه. اول جوز شريته والله يمكن رعبي، يمكن تخون الذاكره، بس ما في لا يا رعبي يا شماعي. يعني يعطيك العافيه. الاخ عبد الستار، كانت بدايتك هوايه الى يومنا هذا ما زالت هوايه عندك ولا حتى كتجاره بيع وتشتري فيها؟ هي طبعا يا ابو بتول اكثر الهوايات تحولت تجاره، بس انا لا، هوايه. وما يمنع انك تبيع تشتري. يجي يزوروك اهل الطيور مثلا، المربين الحمام، انت تزورهم فتتحول نوعا ما تجاره. يعني حتى لو انها كانت هوايه، بس انا لا، هوايه. انا تربيه الحمام واقتناء الحمام هوايه. الأخ عبد الستار، ما هي الأسباب التي جعلتك متمسك بهذه الهواية إلى يومنا هذا؟ ليش؟ شو الأسباب؟ والله يا أبو بتول الأسباب يمكن شيء تربى أنا. يعني من أنت صغير تهواه، لو انعزلت عنه فترة وتوقفت عنه أو انقطعت عنه فترة يحن قلبك له، ويكفي بس رضاك صدرك وجيت يم الحمام وفكيت الحمام وشفت الحمام يكفي. ما شاء الله عليك عبد الستار. الله يعافيك. الأخ عبد الستار، شو الفرق بين تربية الطيور قديما وحاليا؟ الحين شو الفرق؟ الفرق تربية الطيور أول كانت في رفوف، مجموعة طيور في راف أو عشة على بالكلمة الأولية. اليوم تغيرت، صارت محاكر زي ما أشوف كل جوز في محكم. أول الطير يبيض يقعد على عياله، تبيع عياله مثلا أو تقتني عياله إذا إنك هاوي. اليوم تغيرت الشغلة، يعني يبيض اسمها طريقة العساس، تشيل بيضة وتعسها تحت جوز ثاني رخيص، تكسر بيض الجوز الثاني وتحط تحته اللي هو بيض الغالي زي كذا. ويربي عياله، يعني يرمي ولا يشوف عياله. يعني يربيها جوز ثاني حق هو ينتج مرة ثانية، تكون فترة الإنتاج سريعة، بدل ما يجيب لك مثلا في الشهر طبة يجيب 2 3. فمو تربية أول تختلف. اليوم لا، زي ما قلت لك طريقة العساس يسموها العساسة، يعني الجوز يرمي. الأخ عبد الستار، هل ما زلت متمسك بهالعادة ليومنا هذا؟ أكيد متمسك بالهواية ذي وباتم متمسك إن شاء الله فيها. هل بتورثها حق العيال؟ ورثناها حق عيال أختي، وإن شاء الله الولد هذه علي ولد أختي وأحمد عيال أختي ورثوها خلاص، شيء طبيعي لأن خالهم يربي، فهم كما يربوا طلعوا معه
فيربوهم، احنا ماسكين كل شيء، يعني هم اللي ماسكين الطيور، هم حتى لو بيبيعوا مثلا بيشتروا هم اللي ماسكين كل شيء. وام الولد ورثها خلاص، يعني نولد بين الطيور. يعطيك العافيه. الله يعافيك وبتول وشر. مع أحد هواة الطيور الأخ عبد الستار ننهي سناباتنا هذا اليوم حول هذه القناة، قناة سناب بتول. نستودعكم الله إلى موضوع آخر إن شاء الله أو هواية أخرى. أخلع القبعة احتراما لصاحب الهوايات الأخ عبد الستار المهنا. أشكرك يا أبو بتول على الحضور والتغطية، ولا بغريبة عليك يا أبو بتول وعلى سنابك، أبدعتنا وأمتعتنا بالسنابات اللي راحت بالتغطيات.